والزمان وقبول العزاء الثالثة، غفر الله لكم. إلى شرف النبي وآله الميامين، إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، ومن مات على ولاية أمير المؤمنين، موتانا جميعا، من لهم حق علينا، من لم يذكرهم ذاكر خدمة الحسين، لا سيما من اجتمعنا لأجله وسيعقد المجلس بسببه. رحم الله من يقرأ الفاتحة مع الصلوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أبا الزهراء أبي القاسم محمد. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا رسول الله. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله يا صاحب المصيبة يا باب نجاة الأم غريب يا مظلوم كربلاء يا مسلوب العمامة والرداء، ما خاب من تمسك بكم سادتي وأمن من لجأ إليكم. يا ليتنا يا ليتنا كنا معكم أو نكون مع مولانا صاحب الزمان فنفوز فوزا عظيما في الدنيا والآخرة جميعا إن شاء الله، لا سيما من اجتمعنا لأجله. يا سامعين عن أبي، يا سامعين عن أبي، اكثروا في البكاء يا أبا عبد الله. يا سامعين عن أبي، اكثروا في البكاء فقد مات عطشان بكربلاء. اذرف العينين دما لأجله فقد ناحت عليه ملك السماء أبي أنت الذي فيك هناء يا أبوي، أبي أبي أنت الذي فيك هنائي، مذ فارقتنا قمت عزائي. سنة ما شايف الواجب. سنة ما حد قال لك بويا مذ فارقتنا قمت عزائي، ولك في الدار باقي اشتياقي، اشتياق بويا بويا. شلونك يا بعد العلم وجلاي، سنة لك ما قاعد وياي بويا. شلونك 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 بويا بويا يا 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 بويا يا بعد العلم وجلاي، سنة لك ما قاعد ويا ما بويا. يا هضمت ضيم دنياي دنياي يا بويا يا انا كنت اشتكي له، راح القبر كنت اشتكي له ابويا. بعد مولانا زين العابدين سلام الله عليه استذكر أباه الحسين، أيام طوال لم يرى أباه الحسين، ينظر إلى مكان أبيه الحسين يجده خالي. والله شو يقولها بلسان حال الشاعر، يا ما ينشبع منا ما ينشبع منا الثار لأبوي عالم، ما ينشبع من أبويا. الثار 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 الأبو عالم ما ينشبع منه يا بويا، خذاك الموت يا الكلك محله يا ابويا، خذاك الموت الكلك محله. انا واظلم نزلنا شمعتنا انطفت، واظلم نزلنا ابويا شمعتنا يا شمعتنا يا انطفت يا واظلم نزلنا يا راح الابويا ست منا ويست منا نايم باللحد ما يرد الابويا. ويا راحيل ابو راحيل ابو ابويا ويست منا نايم باللحد ما يرد اخلا فجر والنعل ولا يا ابويا، اخلا فجر والنعل ولا عقب الابو بالسجر والنعت، وتقضي الحيل فرقه اهل الكلافه، افراقهم بالقلب حسرة، وانت فراق المشي وحسرة بدليلي بويا، صار شهور وانا باد حيل ابويا، وقلبي ينتحب ما نمت ليلي، ينام ليلي الفارق ابوش ينام ليلي، يظل ينتظر بلكي يجي له وقت المنية، وقت ما المنية من يشيله الابو يا ناس مريود مريود، اي والله مريود الابو، الابو يا ناس يا ناس مريود. الله يا الله يعين الفاقد ابو مريود، الله يعينه الفاقد ابو مريود. مر السنة والبيت خالي، وحالي العظم يا ابويا حالي، مريت سنة والبيت خالي وحالي. حالي الهضم يا ابويا حالي، قطعنا الياس منك يا والي، ايش حال الحنين وين نلقاه، ما ينحمل يا ناس فرقاه، ما ينحمل، ما ينحمل يا ناس، يا ناس، يا ناس فرقاه، يا يا ويحلى العتب اليوم وياه، يحلى العتب اليوم وياه. مر السنة والوالي مفقود، وقطعنا الياس ما ظل، ما ظل يعود، ونصبنا عليك ما تمن ردود بو يردود، التمن بناتي عاتبنا. على كيفك حجية، ابكي براحتك يمه، على كيفك براحتك، خلها براحتك، ابكي براحتك يمه، خل اكون بخدمتك. غالي لو بماكو بغلاته، احزام الظهر يبقى البنات ابويا، غالي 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 الابو ماكو بغلاته، يبقى حزام الظهاير البنات البنات، والنية والونة الثجيلة، يا فراق الابو ما بيحل، والنية والنية والونة الثجيلة، يا فراق الابو ما بيه، ما بيه، ما بيه، ما بيه حيلة، ومنو اللي بعد عين اشتكي له، ويا منو اللي بعد عين اشتكي له. بعد مولانا زين العابدين سلام الله عليه يوم 13 عندما وصل إلى كربلاء، تنقل بين جثة إلى أخرى، أتى لدفن الأجساد. والله ايش قالها؟ تأسى بمولانا زين العابدين. بلسان حال الشاعر يقول مولانا زين العابدين، يقول صبان الدهر بالغاضرية، أخذ وين العزيز وخان بي أبوي، صبان الدهر بالغاضرية، أخذ وين العزيز وخان بي، أنزلك للقبر باثنين دي يا أبويا، أنزلك للقبر باثنين دي، أخذ روحي لا قلنا تسمع يا لاهي الكون صوتي، ويا حسين ريد اليوم موتي، عقب عين الابو بالوبل موت يا ابويا، عقب عين الابو بلوت بلوت يا وصف الابو حمل وشال، يتم بناته وعاف العيال، يا وصف الابو يا وصف الابو يا الابو حمل وشال، يتم بناته وعاف العيال، وظل الدمع بالعين هماما يا ابو المحنة وجهك اشتاقيت، مو يتمني ترد وياي للبيت للبيت، صحت شقد صحت يا دنيا رحميني، علي بهون يا دنيا وعلى الكيف، طقاتك عمتني وانطفت عيني، بعدنا ويا الغوالي ما تهنيت. اقرب هالجنوب. هاي هاي هاي، ما يردون ما يردون، شالوا بعد ما ظن يردون، ويا ما يردون ما يردون، شالوا بعد ما ظن يردون. انا عميتي عيوني من البواجي، عميتي عيوني يا مقبرة يا مقبرة يا مقبرة سويت بينا، يا مقبرة سويت بينا، بك شمع زيز دافنينا، ويا قضت روحي وظلت وظلت حزينة حزينة حزينة. اي والله الاب ماكو بغلاته، ها سمع بالله الابيات. يا ناسي الاب ماكو بغلاته، لو مات الاب مات بناته، يا ناسي الاب ماكو بغلاته، لو مات الاب لو مات الاب مات بناته. يا عزيز شقد ابونا ومات يا ناس، ويا عزيز شقد ابونا عظيم شقد ابونا ومات يا ناس، بعد يا ايد غيرك تمسح الراماس يا ابويا، يا ايد غيرك تمسح الراس. الى صلب الموضوع، الى ال محمد كما جرى على ال محمد. مولاتي زينب سلام الله عليها في طريقهم الى كربلاء تنظر الى مولانا زين العابدين عما أمر الجمال أن يمر على تلك الأجساد، ذولاك هن عمه مر النبي هم عمه. ايش قال لها والله بلسان حال الشاعر؟ قال لي يا عم الحاد ما يرضى تحولي. ليش عمه؟ على الهودج وشيل ايدك للحسين يا عمه، وقل لي لله وياك يا ابن ام ماشي. بعدها بشت مولاة زينب، انظر مولانا زين العابدين، عم لقد زدتي كربي كربا، عم لقد قطعتيني يا قلبي، ماذا تسمعين عمه؟ يلي يقول بالله يا عم تدري الاخو بالدار هيبه، وعمك يا عم منين اجيبه، عم تدري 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 الاخو بالدار هيبه، وعمك يا عم منين اجيبه، يرضاها الظل عقبه غريبه. بعد شو تسولف وياهم؟ يا تقول خوش ايام وياهم قضينا، عشرة عمر سالفنا وربينا، خوش ايام وياهم قضينا، عشرة عمر سالفنا وربينا، ما درينا يروح الخوف ساعة من دينا، ما درينا يروح الخوف ساعة من دينا. والأحمر والأحمر إلى. بعيدة، وشفت حسين من حزه وريده، و3 ايام ابن ام ساكن البيد، ولزينب نوح لفقد شقيقها، تنادي يا ابن الزاكيات الركعي، انعم جوابا يا حسين ما ترى، شمر الفنا شمر الخنا بالصوت ألم أضلعي، بالأمس كانوا معي واليوم قد رحلوا، إنا لله وإنا إليه راجعون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين. إلهنا بفاطمة وأبيها يا الله، وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها يا الله، عجل لوليك الفرج، اجعلنا من أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه يا الله. لا تخرجنا من هذا المأتم المبارك إلا بذنب مغفور وعيب مستور وحوائج مقضية يا الله. من اجتمعنا لأجله، اللهم لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا، إن كان محسنا فزد في إحسانه يا الله، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه، جاف الأرض عن جنبي، احشره مع محمد وآل محمد. آبائي إخواني الجالسين السامعين، وفقهم فردا فردا، وفقنا لمراضيك، جنبنا معاصيك، لا تسلط علينا من لا يرحمنا ولا يخافك. وهذه ثواب ما قرأناه إلى شرف النبي وآله الميامين، إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، ومن مات على ولاية أمير المؤمنين، موتانا جميعا، لا سيما من اجتمعنا لأجله وعقد المجلس بسببه، والدي ووالديكم، ناعي الزهراء سيد جاسم رحم الله. من يقرأ الفاتحة مع الصلوات.